الفلسطينيين اللي درجه الحراره بتوصل عندهم 40 بره الخيمه، 60 جوه الخيمه، ما بيقدروش يشربوا شويه الميه الباردين دول. وده لان الميه بتكون طعمها ما يتشربش، وده لانها بتكون اقرب للميه المغليه. علشان يقدروا يبردوها ويشربوها بيعملوا اكتر من طريقه. اللي انا عرفته ان هما بيجيبوا ازايز الميه وبيحطوها في جردل من الميه علشان تاخد من بروده الميه شويه وتبرد، او ان هما بيحفروا في اعماق علشان يحطوا ازايز الميه ويسيبوها شويه ساعات وبعد كده يطلعوها ويشربوا منها، او ان هما يستنوا لحد بعد المغرب يكون الجو هدي ويقدروا يشربوا ميه بارده. تكمله لموضوع الحر، انت نفسك بتكون قاعد في الحر اللي احنا فيه ده بحاجه خفيفه ومريحه، لكن هم اغلبهم لابس لسه لحد دلوقتي اللبس الشتوي، لان لبسهم كله راح لما نزحوا ولما اماكنهم كلها اتهدت. ده غير البنات اللي بتفضل قاعده بالحجاب لمده طويله جدا. حسيت ان هم مصاب؟ احنا لسه مكملناش، احنا لسه في البدايه. تعال نشوف لو قرر ان هو ياكل حاجه. انت لو عاوز تاكل حاجه او جعان هتعرف تلاقي اي حاجه تاكلها، لكن هم بيعانوا حاليا من مجاعه. تعال نشوف الارقام. تعرف